السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. معانا هنا كرشة بقى عشان العيد، نعمل حاجات العيد وروائح العيد بقى والحاجات اللي هل علينا ديت. كل سنة وحضراتكم طيبين، كل سنة وانتم طيبين، كل سنة وانتم بخير، يديم عليكم الصحة والعافية. وانا بشكر كل من تابعني وتابع فيديوهاتي، وبشكر كل من كتب لي تعليق حلو قوي، وبشكر اخواني كلهم، وبالتوفيق للجميع ان شاء الله. كلكم موفقين ان شاء الله، ربنا يصلح ما بين ايديكم ويسعدكم ويسعد ايامكم. شوفوا بقى الكرشه بتاعتي الجميله دي هتعجبكم ولا ايه؟ واللي يعجبه طبعا الكرشه ما ينسيناش بالتعليق الحلو الجميل بتاعكم، ولكم جزيل الشكر. يلا بقى نشوف بقى الكرشه الجميله اللي احنا هنعملها في العيد. وكل سنه وكل من بيسمعني وهو طيب وبخير، ويعود عليكم الايام كلها بخير، وتكونوا طيبين وبصحه وبسعاده ان شاء الله. الكرشه بقى الجميله دي احنا عملناها ازاي؟ عملناها بطريقه اجدادنا زمان، كانت جدتي بتعملها بالطريقه دي، وفي طريقه تانية هعملها لكم برضو تاني في العيد ان شاء الله. بس يلا بقى نسمي ونصلي على النبي عليه الصلاة والسلام ونشوف بقى عملنا ازاي. هنجيب مية ونحطها على النار، معانا هنا جزر، فصين من التوم، معانا طبعا توابل هنحطها في قلب الشوربة، غاسلين كرشتنا ومنضفينها ونقعينها في خل ومظبطينها. لما المية بتغلي تنزلي بقى الكرشة بتاعتك تغلي وتاخد السوا المظبوط بتاعها. يلا نعمل صلصة الكشري الجميلة بقى بطريقة أجدادنا. هنحط هنا زيت أبيض مع توم، في الوصفة دي ما بنحط لهاش أي بصل خالص. وبعد كده لما التومة بتحمر بننزل بصلصة الطماطم عشان تستوي. شكل الصلصة جميل جدا ومشهي. وبعد كده نسيبها بتتسبك براحتها لما بتفصل الإيدام عن الطماطم. معانا هنا برضو حبة من الكمون، حبة من الفلفل الأسمر عشان ننكه بهم الطعم ونعمل طعم حلو أوي للصلصة بتاعتنا. لما هننزل بقى الكرشة بعد ما انسلقت وسويناها السوا المظبوط، هتاخد بقى التكة الأخيرة في الصلصة بتاعتها. معانا هنا برضو حطينا قرن شطة أخضر معاها علشان نخلي الطعم والريحة جميلة. معانا هنا بقى حاجة جديدة، معانا حبة من حمص الشام، هنا بيخلي الوصفة دي طعمها جميل جدا. وانا قلت لكم الوصفة دي زي ما جدتي كانت بتعملها، جربوها بالطريقة دي ان شاء الله هتعجبكم وهتعجب كل من ياكلها وكل من بيحب الكرشة لو اتبع الوصفة دي والطريقة دي ان شاء الله هتعجبهم. طبعا معانا رز بشعرية بقى عشان ناكله مع الكرشة الجميلة دي. كل سنة وحضراتكم طيبين، كل سنة من كل انسان بيسمعني ودخل في الفيديو بتاعي عمل لي لايك وعمل لي شير ان شاء الله. ربنا يكرمكم كلكم ان شاء الله وبالتوفيق وبالنجاح للجميع. متنسوش تكتبوا لي ايه رايكم في الكرشه الجميله بتاعتنا دي. واللي اول مره يشوفنا ويشوف قناه وصفه بيتي مع اخوكي ما ينساش يشترك في القناه ويدعم زر الجرس واللي متابعنا بقى لايك وشير كده للفيديو عشان تدعموا القناه. ولكم جزيل الشكر. طريه جدا ومستويه حلوه قوي الصلصة بتاعتها، طعمها جميل قوي. تاكليها بقى مع الرز ابيض، رز بشعرية، تاكليها زي ما انت بتحبي. وصفة حلوة، وصفة خفيفة، حتى اللي بيعمل دايت جميلة جدا ليه وخفيفة جدا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.